مرحبا، اليوم حنعمل سوا وصفة الصفوف أو السيمولينا كيك. بنحتاج نص كوب طحين كامل بدنا نخلوه، بنضيف عليه كوب ونص سميد سيمولينا، بنضيف نص معلقة كبيرة كركم أو عقدة صفراء، ونص معلقة كبيرة بيكنج باودر. بنخلط المقادير الجافة مع بعض، وبعدين بنضيف فوقهم كباية حليب نباتي. أنا هون استخدمت كباية حليب كاشو نتس، فيكن تستخدموا حليب اللوز أو حليب جوز الهند. وبتضيفوا عليها كوب من دبس الخروب ونص كوب من زيت الزيتون، وبنخلط كل المقادير مع بعض لغاية ما تتجانس الخلطة. بصينية حجمها تقريبا 20 سنتي على 20، بنفرد معلقتين من الطحينة مشان ما يلزق الكيك بقاع الطبق. بنسكب الخليط بالصينية، وبنزين وجه الصفوف بالصنوبر. وهون صار عنا صفوف جاهز ليفوت على الفرن على درجة حرارة 180 درجة سلسيوس تقريبا لمدة نص ساعة. وهون مثل ما شايفين الصفوف استوى، لونه بيكون غامق لأنه استخدمنا دبس الخروب. بإمكانكم كمان استبدال دبس الخروب بدبس التمر إذا ما كان عندكم دبس الخروب. مثل ما شفتوا وصفة صحية سهلة وسريعة للصفوف. إن شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة.